ردوا البال المغاربه، شي كراغيله دابا دايرين شي قنوات حقا حنا والمغرب خاوه خاوه، وعندهم في التعاليق الكراغيله الذباب الالكتروني تا هو تيقول لك انا عراقية واحب الجزائر واحب المغرب، فهمتي؟ تيبغيو يخيطوا شي الكراغيل، كاع الاسطوانات ديالكم مفضوحه الكراغيل. وانا يمنيه واحب الجزائر والكراغيل، وفيقوا من هاد غادي، فهمتي؟ غادي تضحكوا على شي وحدين اللي عقولهم صغار. عندنا في المغرب كاينين هذوك اللي تيتساقوا غير ديال احبك يتساق ليك. المغاربة وفيقوا، وما كاين لا خوا لا نمي، واش غالي يجي يسوقكم؟ انا تنقصد واحد الفئة اللي تتساق دغيا، وهما مفضوحين هاد القنوات هادي. انا دخلت ليهم وشت سميتو كاع البلانات ديالهم، ودخلت للتعاليق والكونطات ديال التعاليق. ما بغيتش نفسر في هادشي، ولكن صافي. يا هيا الله الخوت.